هيا ديري لي زعما interview زعما صحفيه، زعما انا في الشارع وتلاقيتي بيا، ديري شو interview. هيا هيا نبداو، هيا كريم. يا رح. اسمع. بسم الله. بصح نضحكوا، ما تتغششش. ما تغشش، يا رح، بسم الله، interview خوتنا مع اشهر هيا. صحفية في العالم اللي ما يعرفها حتى واحد. عسلامة. يلا عسلامة. عسلامة، شنو احوالك؟ Ça va. يا ولدي، منين؟ لاباس عليك، من الجزائر. منين؟ العاصمه، وانت منين؟ اوه، من الجزائر. انا في تونس، مادامك جيت لتونس انا من تونس. اه، راني في تونس. انت تو في تونس عاد. ايه، بصح صحفية ما نسقسيهاش انت منين، نسيت شغل عملت لي انا. عاودي عاودي، من الاول من الاول من الاول من الاول. احسب روحك في تونس انت، باهي؟ راني في تونس، وهذا من هبطت من المطار في وتلاقيت في شارع المطار. الحبيب بورقيبه، لا لا، في شارع الحبيب بورقيبه، خاطر انا كنصور l'interview في شارع الحبيب بورقيبه. حبيب بورقيبه، راني في حبيب بورقيبه. عسلامة. عسلامة. شنو احوالك؟ لاباس، وانت لاباس عليك؟ منين انت؟ من الجزائر، بالعاصمه. على بالك اللي انا عرفتك من الجزائر direct. كيفاش عرفتيني؟ هذاك لابس ال sacoche، الجزيريه الكل تلبس ال sacoche على جنب. ساكوشة، بصح هذه Louis Vuitton اختي غاليه. اي، بس انا نحب نفهم حاجه. جاوبني عليها بصراحه، شنو هو سر ال sacoche بتاع الجزيريه هذه؟ اشرحها لي. اشرحها. درت السند والهند يا اخويا، ال sacoche نحب نعرف شنو هي السر نتاعها. ساكوشة فيها الادوات اللازمه، فيها الادوات اللازمة للتنقل اليومي. شنو هي مثلا الادوات؟ Par exemple ساكوشة تلقى فيها رفعه شمه. ايش معناها الشمه؟ ها ها ها، التفاصيل هذه ما نقدرش نحكي عليها. لا لا، بالرسمي شنو هي هذه؟ كود من كودات الجزائر؟ code code. Code داخلي. انت يعني انت توا في ال sacoche نتاعك كاين الشمه؟ لا لا، انا ما عنديش شمه بصح بلاش، كاين في ال sacoche نتاعك، احكي لنا. تضحك، بصح صحفية ما تضحكش هكا، صحفية ماشي sérieux انتيا. كي تشوفي clown واقع قدامك. Sorry. دي صحفية معروفة هذه. شهيق زفير، نشرب شربة ماء، لحظة لو سمحت. باهي، قول لنا، هل يوجد حب في قلب كريم؟ كاين حب في قلبي. كان؟ كاين. هل مازال؟ مازال. من تكون؟ صحفية المعروفة. Première. كريم. اه. احكي لنا على تجاربك الفاشلة في الحب، شنو تعلمت منها؟ تعلمت بلي الحب ما كاش من الحب، ما existe ش. شنو اللي existe؟ يعني ما فماش حب، الحب مات زمان. ده كان زمان. باهي، لو نقول لك اهدي لنا غناية على الحب تعبر بها على حياتك. نعبر بها على حياتي؟ ايه. كيفاش، غني على الحب ولا غني نعبر بها على حياتي؟ لا لا، أغنية تعبر بها على الحب في حياتك، في حياتك العاطفية تعبر بها. غنية، لا لا، صبر نخمم خو. قالت لي غنية تعبر بها على الحب في حياتك. ايه، في حياتك انت، مش الحب بصفة عامة. هيا السه السه، ايوه ايوه، اللي ما تعشاش يجي يتعشى، يا بابا اطلع للسطح. حسبتيني بونكا قتلتيني بالحسابات، حتى العلاقة كلها جيتي كمل كمل. جيتي في وجه الضحية، دبري واللبسي شخصية. الله. خلاص، دوك ريح نغني. يا سؤال واحد اخر. ما شاء الله ما شاء الله، تبارك الرحمن، الصوت ما شاء الله، المواهب ما شاء الله. استاذ فيقة من عند ما شاء الصحفية الله. المعروفة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، عجبكم الفيديو حط like و subscribe، ما شاء الله. Like و subscribe، خلاصت. اي خلاص، بس استناني، اسكت طلع. باهي، شنو انت وشكون جيت اول حاجة لتونس؟ جيت عند انت وشكون جيت؟ أنا وحدك؟ بروحك؟ لا، جيت مع اصحابي. جيت مع اصحابك. جيت مع الشعطوط. باهي، احكي وبعدين؟ لنا، هذا الشعشوط يقحفك في الفلوس ولا ما يقحفكش؟ قحاف ولا مش قحاف؟ يخلص الشعطوط. عليك؟ الشعطوط. أي. عندما الشعطوط كي يكون راقد يسرق لي دراهمي، يروح يصدقهم للناس. اه، يحب يعمل ها. الشعطوط. باهي، يحب هذا هو يعمل الخير. هو يحب يعمل الخير، بصح يحكم لي في ال virage، فهمتي؟ يعني يسرقك ويعمل بهم الخير. ايه. هذاك علاش ربي مبارك له. تحية للشعطوط. وانا ما تحيلي. يرحم والدي الشعطوط، يعاون في الناس. انا voilà، OK. كلوان. OK، باهي، نسألك سؤال. اصحابك لو نقول لك اوصفهم لي بكلمه، هذا الشعطوط مثلا. الشعطوط. كلمه. راجل. الحمد لله. شنو المعنى الرجلة عندك انت؟ كيفاش كي تشوف حد رجلة؟ هل كل الناس تعتبرهم راجل رجلة؟ شنو معنى الرجلة عندك؟ كيفاش كل الناس رجله؟ انت مثلا كي تشوف الاولاد الكل، bien sûr الاولاد الكل ما همش رجال، OK؟ ايه. شنو هو معنى الرجلة عندك؟ كيفاش تقول الانسان هذا رجلة؟ رجله معناتها انسان واقف معاك في كل الظروف. الحمد لله، يعني يسرقك وواقف معك، الحمد لله. لا، ما يسرقش، القصة هذيك تاع يسرق. على الشطوط يا ربي. باهي، شنو الاحلام نتاع مستقبلك في الايام القادمة ان شاء الله؟ شنو تخطط؟ حلمي ما زيدش نتلاقى بحدا كيما انت. الله يكبك بوبك وش تلقاني في كل مكان. هكذا هكذا قلت لك انت انا بحترم معك. حتى احنا نقولوا يكبك بوبك، يعطيك دوده، يا بوزينك، هذا من كل كلام راهو. سبتني سبتني سبتني. لا، هذاك يا ربي، قولوا له يا جماعة راهو هذا يكبك بوبك ويعبو زينك ويعطيك كيه، هذايا مش سب. احنا كي نحبوا واحد ونعزوا واحد نقول له يكبك بوبك، يعطيك كيه. يا خلاص، يعطيك يعطيك كيه. يعطيك دوده. يعطيك الخير ان شاء الله، يهبط عليك وين تشب. امين. من اللحم. باهي، اخر كلمه. لو جت امراة قالت لك انا نسكن وحدي، نحب داري وحدي، مش معايا امك، شنو تجاوبها؟ كجزيريه، كعقليه جزيريه، نحبك تحكي لي بالعقليه الجزيريه. العقلية الجزائريه. إيه، oui. هكاش ما تزوج، هي في تيك توك انا مليح. هل تفكر نهار كي تتزوج تنحي التيك توك؟ هل نجمو نشوفوا كريم نحى التيك توك؟ ممكن. في حالة ما. شنو في حالة ما؟ في حالة شنو معناه؟ في حالة شنو نشوفوا كريم يا اخي نحى التيك توك؟ شنو اللي نجم يوقف كريم نهار من النهارات؟ في حالة إغلاق شركة تيك توك، غلق شركة تيك توك. برافو، مرحبا بك في تونس، وان شاء الله تاكل الفريكاسي وتاكل اللبلابي وتحتاج اي حاجة احنا موجودين بالطبيعه، تنصح اي نصيحه، مرحبا بك في تونس. نحب فريت.